فين الخوت؟ عرفتي صونات ليا صاحبتي الشمالية، قالت لي اجي نتلاقاو وكذا، والله العظيم وجيت من مكناس حتى الشمال، سدات ال connexion في واتساب ما حلاش، كنصوني ليها. سمعوا اش كيوقع اخوت، سمعوا. Vous êtes sur la boîte vocale Maroc Télécom du 0. شمس العشية الخوت، ما فهمت حتى وزاي، انا مازال ما حلات، عرفتي شي 3 السوايع وانا جالس بزاف. عييت ما ندير في المقالب في عباد الله، جات هاد اختنا هادي ضربات ليا كلشي بزاف، والله العظيم الا شي ساعة وهي ساده. دابا كنتسنى هنايا لعل وعسى، ديما تنعطيو امل راسنا راه غادي تحل، غادي تحل، يكون واقع لها شي مشكل. فما كان البداية ديال الدخلة صونات عليا صاحبتي الشماليه، قالت لي ماشي هكا تيقول، صونات لي صاحبتي الروسية وما نخليهاش كيما هكا، نحلها ليها. قلباتني صاحبتي الشماليه، هي صراحة ماشي صاحبتي، تعرفت عليها واحد النهار كنت درت واحد الفيديو وبغات déclarer بيا وتعرفت عليها. صراحة والله الا prank. شحال من واحد كنشوف نموت عليه بالضحك، تيقول لك شي جاي من كازا الفاس على ود شي بنت، في الاخر كطفى عليه التليفون. انا جاي من مكناس لطنجة على ود واحد البنت، طفات التليفون، طفات ال connexion. هاد الليلة لقى راسي بعدا مبلوكي، ما عرفتش. وكنت صيفط لها البارح، قلت لها شوفي نقول لك واحد جوج هضرات، قولي لي واش فيها ولا ما فيهاش، ماشي نجي نضرب انا الطريق وكذا وما عندي ما ندير انا في الشمال في طنجه، في الاخر ما تجيش. قالت لي صافي دوزنا، استغفر الله، قالت لي صافي دوزنا الكلام. والله ياخذ فيك الحق اختي. خوتي هي صيفطات لي ال localisation، جيت لهاد الرميلات ولا ما بغيتش نصور الناس. عارف علاش جابتني لهاد البلاصة هاني؟ ما فهمتش والله الا جات عندي المرضى تضحك، والله العظيم الا في شكل هاد الدريه هادو، واخا حنصرتينا هاني ماشي مشكل. صورة انا وياك، ما تخافيش ما نشراش، ما نديرلهمش mini vlog، mini vlog. صباح الخير.